الو، يا هلا هلا، ام جهالي، ام بيتي، ام قلبي، ايش تريدين اقول لك من الصبح؟ لك والله مشتاق لك. لا والله انعل ابو النوم يابا، حتى غير اللي يخليني ما اسولف وياك. شلونك؟ اخبارك؟ اخ والله العظيم مشتاق لك، بالحسين مشتاق لك. شنو هالفترة وينك؟ ايه هم زين دقيتي علي، صار لك 21 يوم ما دقي علي. قتلتيني، موتيني، عذبتيني، وصلتيني مرحلة قمت احس بنفسي انا ما عندي حظ، والله العظيم حتى بالحب ما عندي حظ. ايش قد صار له وياك اني؟ صار له وياه سنتين. حلو حلو، من الاخير اعطيك اياها، انا اريد اتزوجك. ها ايش قلتي؟ والله يا حبيبي أنا ما أقدر أتزوجك، اعذرني، شوف وحدة غيري، أنا ما أفيدك والله. وانا ايش بيه يعني؟ مو حلو مثلا لو شنو يعني؟ مو قصة مو حلو، ما عندك أي نقاصات، بس أنا ما أريدك. بس انا احبك واموت عليك ورايدك كزواج يعني، وما ردت من عندك اي شيء. مو قلت لك ما أريدك، لا تلح. بس ليش؟ بس ليش؟ بس فهميني، بس فهميني، انا بدي وبطريقتك اتزوجك. احذرني، تمام؟ والله بدي اتزوجك والحسين. مو قلت لك لا تلح، قلت لك ما أريدك، تمام؟ ألو ألو، وينك؟ ألو ألو، عباس عباس، ألو. شنو عباس؟ ترى دوختنا، لابس سماعات واسمع صوتك، لك دوختنا بالقرآن، شنو شبيك؟ ما بي شيء. لا لا شلون ما بيك شيء وهذا صوتك عالي؟ شنو شبيك؟ قل لي شبيك؟ ها ايش قلت لك؟ مو قلت لك تعوفك ولك تعوفك، ما اخذت كلمة اخوك، لك والله تعوفك، لك انت لو مستقلها بذيك السوالف التعبانة كان ما عافتك. بس ترى هي ما عافتني ترى. ايه ما تريدك اصلا، هي ما تريد تتزوجك اصلا، ما تتزوجك، ما تريدك. لك والله غم، لك حرامات عندك هاي الشوارع. هذا عرض، اسكت، انا راح اسكتك حتى لو اخوي الكبير، تمام؟ ثاني شيء البنية يمكن عندها ظروف والله يعوضني غيرها، مو معناته اني راح استمر وياها، الله يعوضني غيرها، الله خالق مليارات نسوان، يعني بس هاي الوحيدة اللي عافتني او اللي ما تتزوجني كل شيء راح ينتهي بيناتنا، لا رب العالمين راح يعوضني.